وقدم اللي بقدر عليه، والحمد لله تعب واجتهد يعني لحتى قدم هيك، يعني تعبه ما راح ببلاش الحمد لله. انبسطت كثير، أنا كنت بدي الذهبية، بس الحمد لله رب العالمين، ربنا ما خيب ظنه، والحمد لله رب العالمين. الفضية أخت الذهبية.